السلام عليكم لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في ابيزود جديد. دونك اليوم في هذه الحلقه غادي نشوفوا كيفاش نانستاليو واحد لو لاب اللي غادي نخدموا فيه وغادي نخدموا فيه بمجموعه ديال لي زيكزارسيس. دونك علاش غنخدموا في ان لاب؟ حيت تو سامبلومون خصنا نخدموا في واحد لونفيرونمون اللي يكون ايزولي واللي يكون كونترولي، عندنا عليه واحد الكونترول باش كاع داكشي اللي غن براتيكيو فيه كيبقى في داك لونفيرونمون. دونك باش نانستاليو اللاب ديالنا خصنا جوج د الحوايج. اول حاجه وهي اون ماشين ولا اون ماشين فيرتويال. دونك خصنا واحد لوتي اللي كيدير فيرتواليزاسيون، يا اما فيرتوال بوكس ولا فيموير. دونك في هذه الحلقه غنشوفوا كيفاش كنانستاليو فيرتوال بوكس. طريقه سهله، كتمشيو للسيت ديال فيرتوال بوكس، كتيليشارجيو لا فيرسيون اللي كتناسب الاورديناتور ديالكم، ومن بعد اون فوا تيليشارجات لانستالاسيون راه باينه، ما كايناش ما فيهاش حاجه معقده. سويفون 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 سويفون. الا جاب الله خرجت لكم شي ايرور نورمالمون غتكون غير مثلا الفيرسيون ديال جافا ما انستالياش عندكم في بيسي، دونك غتانستاليوها حتى هي وسيتو. الحاجه الثانيه اللي غير خصنا وهي واحد السيستم ديكسبلوطاسيون لينكس اللي خاص بالبنتريشن تيستينغ واللي سميتو كالي لينكس. دونك شنو هو الفرق بين كالي لينكس وبين واحد لا ديستريبيسيون لينكس نورمال؟ الفرق الوحيد اللي كاين هو ان في هاد لا ديستريبيسيون هادي ديال كالي فيها مجموعه ديال لي زوتي اللي هما ديجا انستالي واللي هما مرتبين على حساب كل اوتي شنو كيدير، وكاينين بعض لي كونفيغوراسيون ان بو سبيسيال غادي نهضروا عليهم من بعد. دونك هذه هي لا سول ديفيرونس اونتر هاد الكالي لينكس ولا سيستيم ديكسبلوطاسيون لينكس عادي. دونك باش تيليشارجيو كتمشيو لكالي.org، كتهبطوا لا فيرسيون. دونك عندنا اون دو شوا، سوا غادي نانستاليو اون فيرسيون لايف اللي تقدروا تبوتيها في سي دي وتانستاليها من بعد، سوا غادي نخدموا بواحد لا فيرسيون ديال لا ماشين فيرتويال اللي هي ديجا مقاده، غير كتهزها وكتامبورتيها لا ماشين فيرتويال. دونك كما كنشوفوا كنهبطوا هنا حتى لتحت، كنختاروا لا فيرسيون ديال لا ماشين فيرتويال اللي عندنا. بالنسبه للناس اللي عندهم فيموير كيختاروا فيموير، الناس اللي عندهم فيرتوال بوكس كتمشي لفيرتوال بوكس ايماج 64 بيت انregistré وكتسناها تيليشارجا. دونك انا ديجا تيليشارجيت لا ماشين فيرتوال ديالي. باش نربح شويه ديال الوقت غنوريكم كيفاش تانستاليوها ولا كيفاش تامبورتيوها. دونك كتمشيو كتكليكو على فيشيي امبورتي، كتعطيوها لو لين ديال البلاصه فاش تيليشارجات عندكم ديك لا ماشين فيرتوال ديال كالي لينكس. كنديرو اوفرير، من بعد كنديرو امبورتي، وكنتسناو واحد شويه بين ما تامبورت لنا لا ماشين فيرتوال. دونك ما كايناش شي حاجه اللي معقده بزاف ولا اللي تحتاج باش مزيان. هاد الطريقه هادي لا ماشين ديجا مانستاليه وديجا مكونفيغوريه. الوغ كي لا جاب لا تيليشارجينا واحد الفيشي ايزو خصنا حنا نديرو ديك لانستالاسيون التقليديه ديال سويفون سويفون اكسبتي سويفون سويفون، الوغ كو هنا لا ماشين ديجا مقاده، حنا غير امبورتيناها وحطيناها في فيرتوال بوكس. دونك ابري كنلونسيو لا ماشين ديالنا، دوبل كليك على كالي. بالنسبه لي زيدونتيفيون اللي عندنا هنا في لا فيرسيون اخر فيرسيون ديال كالي عندنا النون ديتيليزاتور هو كالي والمود باس هو كالي. بالنسبه لي فيرسيون القدام النون ديتيليزاتور هو روت والمود باس هو تور. دونك لانفيرس ديال روت. وكما شفنا غتقولوا لي لا علاش غنخدموا ماشين فيرتوال، علاش ما نخدموش ديريكتومون ما نانستاليش كالي لينكس في البيسي ديالي وكذا وهذا. تو سامبلومون حيت في لي ماشين فيرتوال غادي نانستاليو دي ماشين وحدين اخرين، ماشي غير هاد لا ديستريبيسيون اللي عندنا. حيت دابا هاد لا ماشين هادي غتكون هي لا ماشين اللي غادي نديرو منها الخدمه ديالنا.
اللي غادي نبدا نديرو فيها لي تيست ونديرو فيها شحال من حاجه. ولكن لا ماشين سيبل ديالنا، ديك لا ماشين اللي غادي نختبروا الحمايه ديالها، غتكون ماشين واحده اخرى وغاخصها تكون في نفس الريزون عندنا. دونك الا جاب الله كنتي بغيتي تانستالي كالي في البيسي ديالك ديريكتومون، غيخصك واحد البيسي واحد اخر يكون عندك في الدار اللي هو اللي غابدا تجرب فيه دوك لي زيكزارسيس اللي غنديرو. الوغ كو الا خدمنا هنا بلي فيرتوال ماشين، راه تقدر تكريي حتى 20 فيرتوال ماشين وبدا تخدم بهم كاملين بدقه واحده، ما كاين حتى شي مشكل. وزعما كتجيك القضيه سهله. اون فوا مثلا خسرات لك شي ماشين فيرتوال ولا شي حاجه، ما تحتاج باقي لا تفورماطي ولا شي حاجه، كتسوبريمي لا ماشين صافي وكتكريها. دونك ها هو دابا فين سالينا لانستالاسيون ديالنا، و نتشافوا في الحلقه الجايه ان شاء الله باش غادي نوريكم لي كونفيغوراسيون، نديرو ان بتي تور، نشوفوا كاع لي زوتي ديال كالي اش كينفعوك ولا اوتي ديالاش ايتترا ايتترا. دونك نتمنى تكون هذا الفيديو عجباتكم. الا كان عندكم شي مشكل ما تنساوش ديروا لي كومونتير. سالو.